السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم غندير معكم galette ديال الناس زمان بكري حنا كنصايبوها، وعجيبة ولذيذة وكيبغيها الكبير والصغير. كل شي عندك في الدار، سهلة مهلة، ما تحتاجش منك شي حاجة كثيرة. ندوزو مقادير، يا بسم الله. جوج بيضات، معلقه ديال العسل كما يكون يا حرية، كاس ديال السنيده، وكاس ديال الزيت والملح. طبعا انا اي حاجة كندير فيها شوية الملح. المعلقة ديال العسل باش تجيبها محمرة من الداخل، ما تجيبهاش بيضة، ولا ما بغيتيش بغيتيها بيضة ما ديريش معلقه ديال العسل. انا كنديرها بالمذاق ديال الحامض، هذا هو اللي كان زمان. واللي بغى مذاق الليمون يدير مذاق قشير ديال الليمون، ولكن ما تاكليش من البيضة، كتاكليها من هذيك الجلدة الفوقانيه باش ما تجيش مرة، كتجي لذيذة وعجيبه. اما البرتقال يا اما الحامض، الليمون حامض. وكاس الحليب في الاخر كندير كاس الحليب ونخلط الخليط مزيان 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 مزيان. وكاين اللي كيدير مذاق vanille سائل او هذاك ال sachet. كنخلط مزيان مزيان مزيان، وفارينه على حساب الخليط. شفتي المقادير اللي باغا اللي كيذوب. انا هاد المقادير اللي شتي تبارك الله ما شاء الله عطات جوج طباصل، واحد دوموندو عليه وواحد خليناه في الدار ما شاء الله. وخمارات كندير انا 3 باش كتجي فجار طبا دوب في الفم، كندير 3. وهنايا كتخلطيها بالصبعان، والعجينه ما كتكونش قاصحة وما كتكونش رطبه، يعني العجينة كتكون ما رطبه ما قاصحة. صافي كتكوري كديري على كف، انا كندير على قد الكف ديال ايدي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد على سيدنا محمد وصحبه. اللي بغاها هنا كدير صفر بيضة، اما قهوة سريعة الذوبان، يا اما كاكاو. كدهني الوجه ديالها وكتديري بالفرشيط الزواقه اللي بغيتي. ما باغيهاش غليظة، باغيها رقيقه بحال هكا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه. وانتم تبارك الله ما شاء الله. ها اللي باغيها ما باغيهاش غليظة، باغيها رقيقه. انتي شو ما شاء الله كتذوب في الفم. وهنا كنقول لكم بارطاجيو، راه هذه كيقدر يصايبها غير بنت 14 عام ولد 14 عام ما شاء الله، كتصدق عجيبة ولذيذه. شو شحال رطبه. وكنقول لكم بالصحة والراحة، وبارطاجيو باش تعم الفائدة وديو الاجر.